معنا السيد الياس كيجري باش يشوف ميسون مالها. من بعد هنايا كتبان معنا بهار حتى هي كتفكر، كتقول فينا هو با فينا هو. هنايا كتبان معنا صافي دخل عندها ولقاها وقال لها صافي خصنا نهضروا مع البوليس باش يجيو زعما يديو علينا هذا. قالت ليه ميسون لا ما يمكنش، ما خصكش تهضر مع البوليس حيت الا جاو البوليس غايقول لهم كلشي. بقات كتبكي وهو يمشي باها، قالت ليه صافي جيب لي الطوموبيل، وهو مشى جاب الطوموبيل. من بعد هزوه باش يديو الطوموبيل وهي تشوفها جدها في الشرجم وبدات كتقول لفايزه زعما الفريد عفوا شوفي زعما في الشرجم. هنا كتبان معنا نورها باقي مرونة وهي تصوني عليها ميسون، قالت لها ماما راه شنو واقع شنو واقع. قالت لها ما جيبيش للدار راه بهار راه كاين هنايا. قالت لها ديري معاه شي حل، عطيها شي حاجة، وهي تمشي هزت واحد الكاس ديال الحليب دارت لها فيها واحد الفانيده ديال النعاس وهي تعطيها ليها وشرباتها ونعست بهار. كيبانوا معنا هما شدوهم البوليس، قالوا يعطونا الوراق ديال الطوموبيل وحلوا لنا ال coffre، وما بغاوش يحلوا لهم ال coffre. شوية لا حلوا لهم ال coffre هما يجي واحد الطوموبيل وهي تفوتهم. هنايا نورها صوناو عليها هضروا معاها قال لها شنو وقع، وبقات مصدومة بدات كتدعي معاهم. هنايا كتسنى فيهم فاش جاو زعما دخلاتهم البيت ديال الحطب وبقاو كيفكروا. قالت لهم عرفتي اش غنديروا ليه، غنعقدوه وغنشدوه سدوا ليه فمو مزيان باش ما يهضرش. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حبوباتي، فيديو جديد مسلسل هذيك حياتي. نتمنى انكم تشتركوا عندي في القناة وشكرا لكم بزاف. ميسون فاش حط لها شيفور الموس بدات كتبكي، قالت لها عافاك خليني اي حاجة بغيتيها غنديرها، وهي تبان لها واحد الترموكس وهي تهزها وضرباتو عليها في راسو وبقات كتبكي. وتجي عندها فريدة قالت لها شنو داكشي راه سمعتي الصباح؟ قالت لها لا راه غير انايا كاينه في الكوزينة راه غير طاح ليا واحد الكاس داكشي علاش درت الصداع. قالت لها غير سيري اهتمي بجده انا راه غندير زعما غنطفي لك الكوزينة. قالت لها صافي واخا، وهي مشات كتصوني على باها وبقاو كتصوني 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 ما كاينش اللي يجاوب. وهو يجاوبها باها قال لها شكون معايا؟ قالت لها انا فيسون ميسون راه شنو وقع لي عطيني ماما نهضر معاها. وهي عطاها ماما هاد هضرات معاه، قالت لها راه شنو وقع لي راه جا الشيفور وانا ضربته ودابا راه واقيلا مات ولا شنو وقع فيه. قالت لها شنو غندير، بدات كتبكي على ماما. قالت لها شنو غندير؟ قالت لها ما صافي سكتي راه دابا غنصيفط لك باك. قالت لها غنصيفطو باش يشوف واش غيدير معاك. وهو يمشي قال لها، قالت لي صافي نوضي الياس لبس حوايجك، بدا الياس كيلبس حوايجو. قالت لها صافي ما تخلعيش راه هو دابا غيجي عندك، ردي البال باش ما يشوفك حتى شي واحد ولا يدخل عندك شي واحد. وصافي صيفطاتو. كتبان معنا بهار ما نعساش، ما فيهاش النعاس، فاقت وبقات كتفكر في يانيس، بدات كتفكر داكشي اللي قال ليها البارح وكان بلي كيبغيها وهادشي كامل والتصرف اللي دار معاها. وهي تنوض باش تمشي باش تشرب وهي تلقى الام ديالها فايقه. قالت لها ماما شنو كديري؟ بقات كتشوف فيها ماما، قالت لها راه غير واحد الصديق ديال باك هو اللي طاح من ال étage الفوقاني، داكشي علاش تشطنت عليه، ودابا باك راه مشى باش يشوفو واش زعما واش حالته بخير ولا ماشي بخير. قالت لها غير نوضي بنتي فين تنعسي؟ قالت لها لا ما فياش لي نعس. هنا كيبان معنا السيد الياس مشى للقصر حل الباب وهو يدخل بدا كيقلب على ميسون. هنايا بهار مشات باش تشعل زعما التلفازه وهذا، قالت لها ماما غير جلسي بنتي ما بغينا والو. قالت لها سيري تنعسي، قالت لها لا ماما فياش لي نعس. بقات كتهضر معاها قالت لها واش داك الراجل زعما قريب لينا بزاف. هنا كيبان معنا السيد الياس وصل عند ميسون وشاف الجثة ويقول لها شنو هادشي درتي بنتي؟ قالت لي شوف واش باقي عايش. هو يقلب قال لها راه باقي عايش باقي على قيد الحياة. قال لها دابا صوني على البوليس ولا شنو غنديروا؟ قالت له واش انت حمق، واش علاش غنصوني على البوليس؟ كون بغيت نصوني على البوليس كامل نقول لماما زعما يجي شي واحد فيكم، كون غير ما جيتيش انت كون غير جات ماما هي اللي غتفكني زعما من هادشي كامل، ماشي بحال كنت انت غير كتقول لي دابا نتصل بالبوليس. اش غندير انا بالبوليس؟ الا مشى هذا حتى هضر عند البوليس راه غنتفرشوا كاملين وغنعرفوا باللي حنا اللي قتلنا السيد يوسف وقتلنا بهار. قالت لي سير بابا جيب لي طوموبيل انا غتلقاني نظفت الكوزينة وغنخرجوه زعما ونديوه لشي بلاصة وديك الساعة يفتح مولانا. قال لها صافي، مشات كتنظف في يديها وبقات كتبكي. من بعد صافي هو جا عندها باها قال لها راه صافي راه زعما لقيت خرج الطوموبيل، وهي تقول لي صافي يلاه نهزوه، وهو يمشي باش يهزو باش يديه للطوموبيل. من بعد هنايا هزو داه وهي تشوفها جداها شافتهم في الشرجم بدات كدير ديك النكره زعما باش تسمعوها، وهي تقول لها فريدة واش زعما نسد لك الخاميه، وهي تسد الخاميه ما شافتهمش، هي شافتهم غير جداها. من بعد هنايا نورهان بقات كتسنى وهو يصوني عليها او هي يصوني عليها ميسون. قالت لها ماما، قالت لها نعم بنتي، قالت لها شنو درتو؟ قالت لها دابا لا خرجنا ودابا غنجيبوه للدار. قالت لها لا عندكم تجيبوه حيت راه بهار راه ما نعساش راه فايقه. قالت لها ماما شوفي لي كيفاش ديري، ما يمكنش نعسي بهار باي طريقه، المهم هو اننا حنا خصنا نجيو للدار باش نلقاو شي حل. قالت لها امها صافي واخا، ومشات وهي تهز ليها واحد الكاس ديال الحليب. عمراتو ليها، مشات هزت واحد الفنيده وهي تكبها البهار في داك الحليب وداتو ليها. قالت لها: هاكا بنتي، شربي هذا الحليب باش ترتاحي. فاش شرباتو بهار بقات جالسة مع امها كتهضر معاها. قالت لها ما ايوا جي بنتي، جي حطي راسك على رجليا باش تكي شوية وربما زعما تنعسي. وهي تنعس دقه وحده. مشات فاش نعست صافي بقات كتفكر نورهان، قالت لها فين وصلوا هادو؟ بدات كتصوني عليهم. هنا كتبان معنا ميسو شدوها البوليس هي وباها. نادين غادي للسوق القديم، بقاو جالسين كيهضروا ويقول لي الحمد لله دابا راه دابا عندك انت زمام الامور في يدك، يعني انت غتحكم دابا في كل شيء. قال لي بصح، قال لي دابا انت وليتي يعني اي حاجة اللي ما قبلتيهاش ما غاديش توقع ديك الشركة. هنايا كتبان معنا دنيا والسيد عاصم، قال لها انت ما خليتيش وليداتي باش يشوفوهم جداهم ولو اخر مرة في حياتها باش يشوفوها وتشوفهم، انت ما قديتيش. قالت لي دابا انا عارفك بلي انت فيك زعما حزين وهذا، ما تهضرش زعما بديك الطريقة الخايبة. قال لها لا انت ما بغيتيش تخليهم، ويقول لها دابا راه هدى غنديها معايا حيت بغات تشوف جدتها. هنا كيبان معنا يانيس كذلك كيهضر معاه، قال ليه راه صافي دابا مزيان، وبقاو كيضحكوا. قال ليه يعني دابا الامور كلها مقاده، وهو يقول لي داك الدري الصغير واش غادي ترجعي باش تاكلي عندي؟ قال ليه ممكن نرجع عندك. هنايا بهار باقي ناعسه وهي كان مهدات الفطور لباها حيت كاين تما. هنا كتبان معنا فقط وتلقى message صيفطو ليها يانيس، بدا كيقول لها المهم رسالة حب ورسالة غرام، بدات كتقول ليه يا ريت يانيس زعما نكون وقع داكشي كامل. وهنايا فاش جابت نورهان الفطور للسيد الياس بدات كتفيق فيه، قالت ليه نوض نوض نوض، ويفيق. قال لها اش باقي، اش بغينا شي فطور، وحيت حنا زعما في الاجواء ديال الفطور. قالت ليه شوف ليا هذا واش زعما ميت ولا عايش، وهي يقول لها صافي واخا، هو يمشي يقلبو وهما يخلعوه، بدا كيبكي كيقول لهم عافاكم وطلقوني صافي ما بغيت والو. قالت ليه نورهان الا ما سكتيش راه غنقتلك سكت. وهي تهز ليه هذيك، هزات عليه هذيك الباله وقالت ليه سكت دابا ما تغوتش. قالت ليه الا بغيتي نحلك فمك وعدني باللي زعما ما تغوتش ولا شي حاجة. قال لها صافي كنوعدك، يلاه يلاه كحلوا لي، يلاه حلوا لي فمو زعما وهذا. ويجي عند بهار كتقول لي ماما ماما فينك؟ قالت لها انا بنتي، قالت لها انا غنمشي دابا للجامعة وشكرا على داك الحليب راه نعست شبعت نعاس. قلت لها ماشي مشكل. وهي تشوفها ساكنة، بقات كتشوف فيها، بقات كتشوف فيها كتحمر فيها، وهي تمشي وخلاتها. هي كتبان معنا هيستريت كتصوني على ميسون، ولكن ميسون ما كتجاوبهاش. من بعد جات عندها خديجة قالت لها مالكي؟ قالت لها بنتي ما كتجاوبنيش، بغيت نهضر معاها من البارح وهي ما جاوبتنيش، ملي مشات وانا كنقلب على دابا باش زعما تهضر معايا وهذا، ولكن هي قد ما كنقلب عليها كتهرب مني. هنا كتبان معنا هدى غادا كتبكي حيت بقات فيها جدتها. ويجي عندها ميسون قالت لها مالكي؟ قالت لها راه مات جده، وبقات قالت لها الله يرحمها وهذا. قالت لها سمحي لي حيت ما عرفتش، قالت لها كنا زعما عندي الوقت كون مشيت معاكم.